السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا من جديد بالمتدربين والمتدربات اللي كيقراو في التكوين المهني. دونك الفيديو ديال اليوم غادي يكون بخصوص اول شابيتر اللي كنقراوه في الدوسي دو كرياسيون دونتربريز، الا وهو لو بروفيل انتربرونيال. دونك حاولوا تبقاو معنا الى النهايه ديال هذا الفيديو، لان من خلاله غادي نحاولوا نجاوبوا على ثلاثه ديال الاسئله. السؤال الاولاني غادي يكون سي كي لونتربرونور، لونتربرونوز لو كرياتور او لا كرياتريس دو لونتربريز. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على هذا السؤال الاولاني. السؤال الثاني اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه في هذا الفيديو، quelles sont les difficultés entrepreneuriales. Et finalement, la troisième question, ça va être quels sont les facteurs de la réussite dans l'entrepreneuriat. Donc, بقى معنا الى نهايه هذا الفيديو اللي غادي نحاولوا نجاوبوا من خلاله على هاد ثلاثه ديال الاسئله. وطبعا غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون ان ريزومي ديال هاد لو شابيتر. دونك اول حاجه c'est qui l'entrepreneur ou l'entrepreneuse. D'après une définition tirée de Wikipédia, le terme entrepreneur recouvre différentes significations. ملي كنقولوا l'entrepreneur فاحنا كنقصدوا به بزاف ديال المسائل. اول حاجه اللي كنقصدوا بها l'usage courant l'assimile à un chef d'entreprise tantôt porteur d'un projet d'entreprise en phase de démarrage tantôt dirigeant d'une entreprise. يعني هنايا هذه la première définition. ملي كنقولوا entrepreneur فاحنا ما كنقصدوا chef d'entreprise ولا porteur de projet ولا dirigeant d'une entreprise. هذه اول معنى ديال هذه الكلمه ديال entrepreneur. المعنى الثاني هو chef d'entreprise de différents secteurs du bâtiment ou des travaux publics. يعني هذه المقصود الثاني ديال الكلمه ديال l'entrepreneur. والمفهوم الثالث ولا اللي كنقصدوا بالكلمه ديال l'entrepreneur surtout en droit. L'entrepreneur ou maître d'œuvre désigne la personne qui, dans un contrat d'entreprise, s'engage à effectuer un travail en réponse à la demande d'un maître d'ouvrage. بالخصوص يعني هذا المفهوم القانوني في الدروا ملي كنقولوا الكلمه ديال l'entrepreneur كنقصدوا به الميتر d'œuvre. Donc c'est qui est le maître d'œuvre? Il y a la personne qui dans un contrat d'entreprise s'engage à effectuer un travail en réponse à la demande d'un maître d'ouvrage. يعني الميتر d'ouvrage هو اللي كيعطي الاوامر للميتر d'œuvre اللي هو l'entrepreneur باش يدير واحد العمل معين qui répond à un cahier de charge bien spécifique. Donc هذا المفهوم ديال l'entrepreneur. Donc حنا بالنسبه لنا في لو موديول ديال لا كولتور انتربرونيال ولا الدوسي دو كرياسيون دونتربريز غادي بالنسبه لنا لو بروجي غادي يكون هو لو بورتور دو بروجي. يعني لونتربرونور غادي نقصدوا به هو داك لو بورتور دو بروجي دونتربريز اون فاز دو ديماراج. دونك من دابا الفوق فيما نستخدموا هذه الكلمه ديال انتربرونور ولا انتربرونوز اون فيمينان. دونك راه كنقصدوا بها داك البورتور دو بروجي دون انتربريز اون فاز دو ديماراج. Alors, la deuxième question, quelles sont les difficultés d'entreprendre? Là, quelles sont les difficultés qu'on rencontre lors d'une aventure entrepreneuriale? صراحة هنا كاين واحد المجموعة ديال لي ديفيكولتي. طبعا ما يمكنناش نجمعوهم كاملين ولا نطرحوهم كاملين، مي غادي نطرحوا بعض quelques difficultés. Par exemple, la première difficulté غتكون عندنا هي la solitude de créateur ou la créatrice. داك الوحدة. يعني le créateur de l'entreprise ولا la créatrice de l'entreprise غادي تلقى راسها بعض المرات وحيدة. علاش؟ لانها في المحيط ديالها ديجا خصها تحاول انها تقنع المحيط ديالها بهذه الفكرة انها راه غادي دير مشروع. لان الثقافه اللي كانت سائده لحد الان هي انني غادي نقرا باش نخدم شي كيلكان، غادي نخدم عند شي واحد، يعني سواء دوله سواء شركه خاصه اتسيتيرا. مي انني باش نقرا باش ندير مشروع ولا يعني ندير واحد الشركه ديالي، هذه الفكره هذه بقى ما مطوراش بزاف عندنا في المغرب. دونك يعني هذا لا ديفيكولتي ça va être la première difficulté auquel il faut faire face. يعني هذا الكرياتور ولا هذه لا كرياتريس خصها ضروري تواجه داك المحيط، يعني تحاول تقنع المحيط ديالها المباشر القريب العائله لي زامي اتسيتيرا. يعني داك لونطوراج اللي هو قريب خصنا نحاولوا اننا نقنعوه بالفكره. وطبعا كنحسوا في هذا البروسيسوس
d'argumentation كنحسوا بواحد النوع ديال لا سوليتود الوحده سورتو اذا كان المحيط ديالنا شويه صعيب. هذه ممكن نقولوا سي لا بروميير ديفيكولتي. لا دوزيام ديفيكولتي عندنا لانسيكوريتي. alors ملي كنقولوا لانسيكوريتي هنا كنقصدوا بان جينيرالمون مثلا بالخصوص ملي غادي نبداو الشركه ديالنا ولا المشروع ديالنا غادي نحاولوا نديروا لا بروسبكسيون كوميرسيال اي اشاك فوا مثلا غادي نمشيو نتلاقاو بناس بلي كليون غادي يكون واحد النوع ديال الرفض في الاول لان هذا الرفض هذا فهو رفض عادي. علاش؟ لان غادي يتعامل مع واحد الشخص اللي باقي سوا ديزون ديبيوتون ولا ديبيوتونت باقي مبتدئ دونك ما يكونش داك الثقه الكامله باقي ما تايقينش في داك الشخص ما عارفيناش واش غادي يقدر يكمل ولا ما غادي يقدرش يكمل عليها ما نقدرش نشري من عنده ولا نتونجاجا معاه في ان كونطرا وانا ما عنديش الضمانات الكافيه بان داك الشخص غادي يستمر. يعني ديما كان داك يعني نديروا راسنا في الوضعيه ديال داك لو كليون كنقول انا غادي نعطي الخدمه لهذا السيد ولا لهذه السيده باش تخدمها شكون يضمن لي بان غتكون كاينه الاستمراريه. داكور دونك هنا هاد ان هاد لو ريفو ولا بعض المرات داك لا يمكن نبداو نخدموا واحد الخدمه ونضيعوا يمكن يعني اون بيرت ديال دان كونطرا. هاد المساله هذه كتدفعنا ديما يكون عندنا داك لو سونتيمون دانسيكوريتي بان لو بروجي يقدر بين نهار وليله ولا في واحد المده معينه يقدر انه ما يمشيش مزيان. دونك هاد لو سونتيمون يعني ولا لا ديفيكولتي دونك كنهضروا لانسيكوريتي وفينالمون يمكننا نزيدوا لا ديفيونس. الوغ لا ديفيونس كان يعني هنايا غالبا داك المقاول خصو يكون عنده واحد النوع ديال التضحيه خصو يكون عنده واحد النوع ديال واحد الصبر بزاف باش انه يقدر ينجح داك المشروع. والتواضع مهم بزاف لان في الاول ملي غادي نلونسيو ان تيل بروجي هي الفكره ديالنا تقدر تكون مزيانه المشروع يقدر يكون مزيان ولكن ضروري يعني بحكم كما كنقولوا في الماركتينغ او نيفو دو ماركتينغ كنقولوا بان لو كليون اي روا. دونك داك التواضع باش انني نسمع الاراء ديال لي كليون ديال لونتوراج اذا كانوا كاينين افكار داك النقد البناء اللي به غادي نقدر انني كومون ديراج دونك نقدر نبني به المشروع ونطور به المشروع. دونك طبعا كاينين دوطخ ديفيكولتي ما يمكنناش اننا نطرقوا لهم كاملين. دونك مي هنا السؤال اللي كيتبادر للذهن هو علاش بدينا بلي ديفيكولتي entrepreneuriales. Tout simplement parce que savoir l'existence de ces difficultés vous permettra la multiplication de chances en vue de réussir le challenge de création de votre propre entreprise. Donc il y a difficulté avec S, d'accord, parce qu'il y a plusieurs difficultés. Donc المعرفة ديال هاد les comment dirais-je donc les difficultés راه غادي يسمح لنا باش اننا نبادروا ونحاولوا ما امكن باش ننجحوا هاد لو تشالنج ديال كرياسيون ديال لونتربريز. دونك هذا هو الهدف علاش كان يعني طرقنا لهاد النقطه ديال لي ديفيكولتي entrepreneurial. Alors بعد ما شفنا لي ديفيكولتي entrepreneurial غادي ندوزو les facteurs de réussite. Alors هنا السؤال اللي كيتطرح هو quels sont les facteurs de réussite d'un projet entrepreneurial. عندنا بزاف ديال les facteurs de réussite. Premier facteur, les qualités de l'entrepreneur, les qualités intrinsèques de l'entrepreneur. Alors ملي كنقولوا les qualités intrinsèques de l'entrepreneur فاحنا هنايا شنو هما لي تري دو بيرسوناليتي الشخصيه ديال لونتربرونور كي دايره واش فيه بعض الصفات اللي خصها تكون في لونتربرونور باش انه يقدر ينجح واحد البروجي. بحال مثلا غادي نقولوا لا فولونتي
هذه صفه. مثلا غادي نقولوا خص ديجا لا باسيون، داك الشغف. يمكننا نقولوا مثلا القدره على التواصل. هادو ما صفات يعني اللي خصها تكون في لونتربرونور اللي باش يقدر انه ينجح البروجي. وطبعا هنايا يمكننا مثلا بامكاننا نعطيو واحد اللائحه اون ليست ديال هاد لي تري دو بيرسوناليتي، مي هاد لا ليست غادي تكون غولاتيف باسكو هنا كنهضروا على بروجي بار بروجي. كل بروجي خصهم يكونوا يعني خص يكون عند لونتربرونور دي تري دو بيرسوناليتي بيان سبيسيفيك. يعني يمكننا نجيبوا واحد اللائحه ولكن غادي تكون غير نسبيه داك اللائحه، ماشي لائحه اللي خصها ضروري تكون في داك لونتربرونور. هذا من جهه واحده اخرى هي المساله ديال علاش يعني احنا كنشوفوا هاد لي تري دو بيرسوناليتي، ولا علاش لونتربرونور خصو يكون عارف شنو هما لي تري دو بيرسوناليتي باش يشتغل عليهم، باش يخدم عليهم. يعني اذا كان شي واحد عنده واحد الفكره ديال المشروع خصو يقول شنو هما الصفات اللي خصهم يكونوا في حامل المشروع باش يقدر ينجح هذا المشروع هذايا. بحال مثلا كنعطينا هنايا واحد المثل اللي هو بسيط، لا تيميديتي. اذا طرحت عليكم سؤال وقلت لكم لا تيميديتي واش صفه مزيانه ولا ماشي مزيانه، الاغلبيه طبعا اللي كيسمعوا هذا الفيديو غادي يقولوا لا صفه ماشي مزيانه، ما خصهاش تكون في لونتربرونور. ولكن اذا كان عندنا ان بروجي انتربرونوريال ديال مثلا في الانفورماتيك، انجينيور انفورماتيك تيميد، واش هاد لا تيميديتي غادي تطرح مشكل بالنسبه له؟ لا، لان هو الاشتغال ديالو كامل تقريبا غادي يكون اون لين، ما كيتواجهش مع الاخر. لا لي كليون ديالو راهم فيرتويال، لي بايمون كيدوزو فيرتويال، لو بيزنس موديل ديالو كامل كيكون فيرتويال. دونك هاد تري دو بيرسوناليتي بالنسبه له هويا سا بوز با دو بروبليم. ولكن اذا كان عندنا ان بروجي كوميرسيال اللي خصني نخرج ونبيع ونتواصل مع لي كليون، هاد لا تيميديتي غتكون بالنسبه لي ان فران à la réussite de ce projet. Donc عليها هنا السؤال اللي كيتطرح شنو هما لي كاليتي ديال لونتربرونور اللي خصهم يكونوا فيها. نحاول ولا شنو هما بليتو لي كاليتي ديال لونتربرونور اللي خصهم يكونوا في اللي متعلقين بهذا المشروع معين، وعلى حسب ذاك المشروع كنحددوا لي كاليتي اللي خص ضروري يكونوا كاينين، واذا ما كانوش كاينين نحاولوا نشتغلوا عليهم باش ننجحوا ذاك المشروع. دونك هذا فيما يخص لي كاليتي انترانسيك دو لونتربرونور. عندنا الفكره فاكتور الثاني، دوزيام فاكتور دو ريوسيت، ليدي. بعض المرات اذا كانت فكره سابقه الوقت ديالها، مع التايمين حنا نجمعوا هذه الفكره، اذا كانت الفكره سابقه الوقت ديالها ولا معطله اوتوماتيكمون يعني ما البروجي ما يقدرش ينجح. يعني داك الفكره هي الاساس باش ان المشروع يقدر ينجح. وداك الفكره ممكن مثلا في يجيونا واحد المجموعه ديال الافكار، مي احنا يعني بحكم ان كل شخص راه مختلف بالنسبه يعني شخص واحد اخر. يعني سبحان الله العظيم كاين نسبة بعض المليار ديال ولا اكثر ديال الناس يعني فوق الكره الارضيه، فكل واحد ما كيشبهش من واحد اخر. يعني هذه مساله عاديه وطبيعيه. دونك داك الفكره انا اللي فكرت فيها ممكن مثلا المحيط ديالي ما غاديش يقبلها، ولا المحيط ديالي غادي يشوفها بواحد الطريقه واحده اخرى. دونك ما امكن احنا ملي غادي ندوزو دوزيام شابيتر من هذا الموديول هذا غادي نشوفوا لا ديمارش دو فاليداسيون دو ليدي. في هاد لا ديمارش دو فاليداسيون دو ليدي غادي نحاولوا داك الفكره اللي بدات عند شخص واحد اننا نادابتيوها على حسب المحيط اللي فيه غادي نحاولوا اننا نطبقوا هاد الفكره. دونك لو تايمين كما ولا الوقت، التوقيت. هنايا التوقيت هو فاكتور، سي ان فاكتور دو ريوسيت. بعض المرات الفكره تقدر تكون سابقه الوقت ديالها، ولا الفكره معطله. ليكزامبل اللي يمكننا نعطيوه هنا واللي هو معروف بزاف هو ليكزامبل ديال مايكروسوفت. يعني كانت هي السباقه باش طرحت لي سوا ديزون داك لا تكنولوجي ديال التاكتيل ولا ديال لي تابليت ولا ديال هذا في 2003 تقريبا. مي فينالمون البروجي ديالها ما نجحش. علاش؟ لان الفكره كانت سابقه للوقت. يعني حتى 2007 ملي جا ستيف جوبز مع ابل وطرح الفكره ديال ايفون 1،
هاد نجحت الفكره دونك علاش لان المحيط العام كان داك الساعات كاين 3 جي لا كونيكسيون د الانترنت وكان واحد ليكو سيستيم اللي بدا كيديفلوبا ديال لي زابليكاسيون لان سمارت فون بلا ابليكاسيون ما عنده حتى معنى لهذا دونك هنايا الفكره اذا جات قبل الوقت ديالها فهي ما غادي تنجحش اذا جات معطله فهي ما غادي تنجحش واخر حاجه يمكننا نقولوا لا ميزون ابليكاسيون ها هي الفكره كاينه الحق غادي نطبقوا داك الفكره دونك هنايا محتاجين نبدلوا واحد المجهود محتاجين دي سافوار سبيسيفيك تكنيك دي سافوار فير دي سافوار اتر ايتترا باش يمكننا نطبقوا داك الفكره وداك الفكره تنجح لنا alors donc هذا فيما يخص les facteurs de réussite ce qui est à retenir donc هنا premièrement يعني في هذا الشابيتر هذا on crée l'entreprise parce qu'on cherche l'indépendance, on a un sens de risque, on cherche le dépassement de soi. Donc, علاش كنخلقوا شركه ولا مشروع باش نكونوا مستقلين ولا حيت عندنا واحد داك الثقافه ديال اخذ المخاطر ولا لا بريز دو ريسك. Et بعد المرات on cherche le dépassement de soi donc le cadre salarial ما كيوالمناش يعني صافي خدمنا في واحد الشركه 5 سنين 6 سنين ولا 10 سنين خدينا التجارب اللي خصنا وكنقولوا علاش لا نجربوا هاد التجارب في واحد البروجي اللي هو entrepreneurial donc عليها اذا تطرح السؤال pourquoi on crée l'entreprise on crée l'entreprise soit on cherche l'indépendance soit on a un sens de risque soit on cherche le dépassement de soi. Il existe des difficultés dans l'entrepreneuriat. Deuxième point à retenir. Oui, la solitude, l'insécurité, la défiance, le sacrifice, etc., etc., etc. Donc, les difficultés, ce n'est pas une liste finale, mais c'est une liste soi-disant relative. وعلاش علاش خصنا نعرفوا لي ديفيكولتي دون لونتربرونيا خصنا نعرفوا هاد لي ديفيكولتي باش اذا واجهناهم نكونوا عندنا لي سيناريو باش نخرجوا ولا نديباسيو داك هاد لي ديفيكولتي اي فينالمون donc mais aussi des facteurs de réussite donc à retenir les facteurs de réussite donc les facteurs de réussite عندنا les qualités de l'entrepreneur ou de l'entrepreneuse le timing l'idée et la mise en application هذوما les facteurs de réussite donc لي كيسيون اللي ممكن انهم يطرحوا في الامتحان بالنسبه لهذا الشابيتر يمكننا نقترحوا 3 ديال الاسئله السؤال الاولاني هما اللي بدينا بهم دونك سي كي لونتربرونور لونتربرونوز و لو كرياتور و لا كرياتريس دو لونتربريز دونك جاوبنا على هذا السؤال هذا quelles sont les difficultés entrepreneuriales donc جاوبنا على هذا السؤال هذا et quels sont les facteurs de la réussite dans l'entrepreneuriat هذا السؤال جاوبنا عليه دونك نتمنى ان يعني تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو نشوفكم ان شاء الله بحول الله في فيديو اخر اللي من خلاله غادي ندوزو لا ديمارش دو فاليداسيون دو ليدي